عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لونغلي بالنسبه للوليده ديال الابتدائي. غادي نبداو بالمستوى الخامس في هذا الكتاب هذا ديال توب كيدز. نشوفوا الدرس الاول اللي كان في يونت 1 اللي هي الوحده الاولى، تيهضر على اي بيرثداي بارتي اللي هي حفله ديال عيد ميلاد. في الحفله ديال عيد الميلاد عندنا واحد لا فوتو هنايا كما كنشوفوا كتجسد الحفله ديال عيد الميلاد. وعندنا واحد لي مو كلمات غادي نشوفوا كل كلمه على شنو كتعبر في الصوره. نمبر 1 decorate the room. decorate هي ملي كنزوقوا اي حاجه كنزوقوها ولا كنضيفوا لها شي ديكور، والروم هي الغرفه. يعني ملي كنبغيو نبداو حفله ديال عيد الميلاد تنبداو تنزوقوا في الغرفه ولا في البلاصه اللي غادي نحتفلوا بها، اللي هي هاد الشيء اللي كيديروا هنايا. كيعلقوا هاد لافته فيها هابي بيرثداي لوسي، كيصايبوا هنايا هاد الطريبشات ديال عيد الميلاد. الوليدات الصغار تيلونوا، وهذه كتنفخ بالونز تنفخهم. نمبر 2 wrap the present. wrap هي كنغلفوا، the present هي الهديه. فينا واحد الوليد هنايا صغير تيغلف واحد الهديه، هذه هنايا حتى هي تتغلف واحد الهديه. wrap the present. number 2 sign the cards. جينا نشوفوا هاد لا مامون هنايا وهازه واحد ماشي كتاب، كيبان بحال كتاب ولكن هو كارد. فيها هاد القليب هنايا وكتسنيها بحال كتكتب اون كارت فيها جويوز انيفرسير، هي كتكتب لا ميم شوز. نمبر 4 frost the cake. الفروستين هي كنقولوا ديك طبقه د لا كريم، والكيك هي الحلوه. الفروستين د كيك هي ملي كنزوقوا الحلوه ديك الزواق الفينال بلا كريم والوريدات. المهم كل واحد كيفاش يزوق الحلوه ديال عيد الميلاد. plan the games. مجموعه ديال اللعب، حيت باش نديرو شويه د الحفله ويكون هذا تيكونوا فيها اللعب. شي واحد كيدير واحد البلانيفيكاسيون، غادي نلعبوا هادي وهادي ومن بعد غادي يكون هاد اللعبه هذا. invite friends. جينا نشوفوا هاد لا فوتو هنا، هاز واحد الورقه فيها سميات وفي يديه التليفون. he's inviting friends، تيعرض ولا تيعيط على الناس لازامي ديالو. friends لازامي تيقولوا ليه راه عندنا حفله عيد ميلاد مرحبا بك. color the party hats. هي اللي شنا قبيله هاد الوليد صغير حدا الطريبشه ديال عيد الميلاد. coloring هي كيلون، بارتي الحفله، وهاتس هي الطربوش. هي color and party hats هي كيلون هاد الطرابش ديال الحفله ديال عيد الميلاد. number 8 prepare the food. الا جينا نشوفوا هاد لا مامون هنا عندها هاد لي ساندويتش، she's preparing the food، كتقاد الماكله لي ساندويتش، مهم وجبات خفافين. عندنا هنا واحد السؤال صغير، remember talk about yourselves. هنا الاستاذ غادي ولا الاستاذه غادي تسولكم ولا يسولكم how do you prepare for a party. هنا جاوباتها I invite friends. قالت ليها كيفاش كتحضر الحفله؟ قالت ليها كنعرض على الاصدقاء. نشوفوا دابا ليكزارسيس الاخر. هنا واحد الكونفرساسيون ما بين جوج، ونورمالمون خاصنا نستعملوا واحد مجموعه ديال لا فيرب اللي هي هنايا. I wrapped the present. الا جينا نشوفوا هنا عندنا wrap the present، وهنايا I wrapped زدنا هاد او دي. هاد او دي هي لانديكاسيون ديال لو باسي. اي فيرب تنبغيو نديرو في لو باسي تنزيدو ليه او دي. هنا she prepared the food. هنايا she prepared the food هي قادت الماكله. prepared راها في الباس.
نحاولوا هنا نشوفوا الا كان واضح. داكا عندنا الفيرب decorate اللي قلنا تيزوق، وباش الباست كنزيدو ليه دي، حيت الفيرب ديجا عنده واحد او ديالو. في الباست اي حاجه في الباست كنزيدو لها او دي. بالنسبه لهاد المجموعه ديال لي فيرب اللي غادي نشوفو، راب اللي هو التغليف دبليو ار ا بي ما عندوش او في الاخر، ولكن تنزيدو ان اوتر بي في لورتوغراف، وعاد كنزيدو ليه او دي. ساين اللي هي لا سيناتور اس اي جي ان، وكنزيدو ليه او دي ديال باست. signed في الباست، مثلا البارح yesterday she signed the cards. frost frosted اللي قلنا هي كتزوق الحلوى بلا كريم. plan دابا كيبان مزيان. بلان حتى هي لا ميم شوز، كنزيدو ان وحده اخرى، عاد او دي ديال باست. verb invite حيت ديجا عندو او ميمكنليناش نكتبو دو او، كنديرو invited. color اللي هو لو فيرب ديال كولوري، colored كنزيدو ليه او دي. و prepare عندو او كنزيدو ليه دي. هكا كنصايبو لا فورم ديال الباست. اوكي اي فيرب كنزيدو ليه او دي، ولكن كاينه واحد لا ليست غادي نشوفوها من بعد ديال لي فيرب اللي ما تيقبلوش او دي. بحال كنقولوا في الفرونسي كاينين لي فيرب بروميير جروب، دوزيام جروب و تروازيام جروب. في لونجلي كاينه حاجه اخرى. المهم لحد الان هادو لي فيرب اللي غادي نستعملو في بيرثداي بارتي، وغادي نشوفوهم في هاد اليونت. حنا دابا شناهم في الباست وشناهم في بريزنت اللي كاينين هنايا. نشوفوا ليكزارسيس واضح مزيان. read the sentences, write the words. هنايا هاد لا فوتو happy birthday لوسي. عندنا day، الا جينا نتفكروا البروناونز كاين فيديو ديالهم قبل، ولكن مزيان نتفكروهم مجموعين دابا. البروناونز كاينين I you he she it اللي قلنا الجمال، وهادو بثلاثه الاولين ديال لو سينغولير ديال المفرد، والجمع ديال وي نحن يو انتم، و they هم. ملي كيقولوا they كيهضروا على هاد الناس اللي في هاد لا فوتو قبل، اللي كنقولوا هم. اوكي they هم. they decorate غنقلبوها للباس نزيدو لها او دي. هيا decorated the room. he عندنا الفيرب sign، he signed the card. you verb plan the games، you planned the games. we verb color colored the party hats. good. ملي شنا كل فيرب كيفاش كان تنردوه في الباست، درنا لابليكاسيون ديال كل فيرب في الجمله في واحد الكونتكست باش نفهموا الفيرب كيفاش. الاستاذ ولا الاستاذه هنا يقدر يطلب لينا واحد التمرين اللي كنديرو براكتيس، هي كنسولو تلميذ لينا جالس حدانا ولا تلميذه اللي حدانا ولا في الصف الاخر
تيقول لي practice with a partner اللي خاصك شي واحد اخر صديق يقرا معاك تقولوا لا ميم شوز. he invited friends. she frosted the cake. she prepared اوكي نشوفوا من هنايا باش نحاولوا ما امكن نبقاو في الميم كونتكست. اوكي she decorated the room. they wrapped the presents. they ولا he signed the card. حاجه الاخرى لان لو فيرب كنزيدوا ليه او دي تيبقى في هاد البرونونز هادو كاملين لا ميم شوز. كناخذوا لو فيرب كاملين لو فيرب وكنزيدوا ليه غير او دي كاملين عندهم لا ميم كونجوغازون في الاخر كاملين. بالنسبه لهاد الباست اللي كنشوفوا دابا هاد المجموعه ديال لو فيرب او دي كاملين قلنا هي ولا شي ولا اي ولا they كاملين كنزيدوا لهم او دي. نكملوا له خاص. she frosted the cake. he invited friends. we planned the games. they colored the party hats. نتمنى الدرس يكون مفهوم. الا عندكم شي تساؤل مرحبا يمكن لكم تخليوه في لي كومونتير.